أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العرى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم، وأحسن القصص كلام الله، وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، اتقوا الله فيما أمر، وانتهوا عما نهى عنه وزجر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، إن الإنسان فقير ومحتاج إلى ربه ومولاه، فهو الذي خلقه وسواه، ونفخ فيه الروح وأحياه، ورزقه وأعطاه وأغناه، وأطعمه وسقاه، وستره وكساه، وشفاه وعافاه. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. عباد الله، لا يقدر على إجابة السائلين وقضاء حوائج الملهوفين إلا رب العالمين، فهو الذي يجيب كل سائل ويعطي كل مؤمل. لا تغيض خزائنه ولا ينفد ما عنده، فمطالب الناس لا تنحصر في عد، ولا تقف عند حد، ولا يحيط بها إلا الواحد الأحد. عن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسه وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا